السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح عن ما هو الإجراء الإداري الذي يتحول له بعض الفائزين يوم الموعد والمقابلة. نؤكد دائما على بعض الفائزين، ليس كل الفائزين الذين هم محددة مقابلتهم سينتقلوا إلى إجراء إداري، وسوف نوضح لكم هذا. ننتقل إلى التعريف بالإجراء الإداري. بالنسبة للإجراء الإداري يشتغل عليه يوم الموعد والمقابلة من طرف ضابط الهجرة في حالة وجد أسباب أو مشاكل تسببت في انتقال الفائز المعني بالأمر يوم المقابلة إلى إجراء إداري. وأكيد المشاكل التي تؤدي إلى تحول بعض الفائزين إلى هذا الإجراء تختلف من ملف لآخر، وننصح لكي لا تقعوا في فخ الانتقال إلى إجراء إداري يوم المقابلة. بالطبع هنا ممكن تعطيل وتأخير حصولكم على الفيزا ما بعد المقابلة، أو ممكن للبعض منكم أنه ترفض له الفيزا بسبب هذا الإجراء الإداري بالسفارة الأمريكية. وبالنسبة لهذا الإجراء الإداري كما ذكرنا لكم ممكن أنه يتأخر ما بعد المقابلة على حسب ظروف ملف المعني بالأمر. ممكن أنه لا يتأخر هذا الإجراء الإداري، ممكن بضعة أيام أو أسابيع قليلة، وممكن أنه هذا الإجراء الإداري يتأخر لمدة طويلة، ممكن أنها قد تصل إلى 60 يوم، ممكن 3 أشهر، ممكن فوق، ممكن أقل بقليل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد بأن الإجراء الإداري قد يختلف من فائز إلى فائز آخر. عندما ينتقل الفائزون إلى إجراء إداري على حسب المشكل الذي هو متضح في ملف الفائز والفائزة أمام ضابط الهجرة، وننصح لكي لا تقعوا في فخ الوقوع بالانتقال إلى إجراء إداري. ونؤكد بأن الأسباب هي مختلفة، وسوف نذكر من ضمنها الشكوك المطروحة في ملف الفائز بالقرعة الأمريكية، ونؤكد على المعلومات كذلك والبيانات التي هي غير متضحة في استمارة الدئاس، مشكل كذلك نسيان وثيقة، وكذلك ممكن الإجابة الغير المقنعة والتي لا تشابه المعلومات والبيانات المملوءة في استمارة الدئاس 260، وكذلك الأخطاء التي ممكن كذلك أنها تطرح الشكوك لدى ضابط الهجرة. كذلك ممكن عدم توفر شرط من بين الشروط المكتملة في الفائز بالقرعة الأمريكية يوم المقابلة. كذلك هناك أسباب أخرى مختلفة قد تشكل مشكل في تحول بعض الفائزين إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة. ونؤكد بأنه أغلبية من ينتقل إلى إجراء إداري يحصل على الفيزا في آخر مرحلة كتحقق لهذا السبب الذي شكل مشكل انتقال الفائز يوم المقابلة إلى إجراء إداري. ونؤكد بأنه الأقلية من الفائزين من ترفض لهم الفيزا بعد المقابلة بسبب التحول إلى إجراء إداري، والأغلبية يحصل على الفيزا ما بعد المقابلة رغم تحولهم إلى إجراء إداري. إذن ننصح كل من يهمهم الأمر ولديهم قلق من هذا الشأن، ونؤكد على الذين مرت مقابلاتهم وانتقلوا إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة. واعلموا بأنه في حالة أنكم متأكدون من أن ملفكم مكتمل وتتوفر فيكم
الشروط مكتملة، ونفرض تحولتم إلى إجراء إداري يوم المقابلة، فلا تقلقوا، مسألة وقت وسوف تحصلوا على الفيزا، لأنه هذا يعتبر كإجراء إداري للتحقق من البيانات والمعلومات والوثائق التي تخص الفائز المعني بالمقابلة. ونؤكد، ستتحصلوا على الفيزا رغم هذا التحول إلى إجراء إداري، بحكم أننا وضحنا في حالة أنكم متأكدون من أن ملفكم مكتمل، الشروط متوفرة إلى غير ذلك. وهذا كتحفيز لكم، ولكي لا تخافوا ولا تقلقوا عند تحولكم يوم المقابلة إلى إجراء إداري. ونؤكد، ننتقل إلى بعض الفائزين الذين لديهم مشكل متضح في الملف الذي يخصهم يوم المقابلة. مثلا، البيانات لديهم مكذوبة غير صادقة في استمارة DS، الشروط غير مكتملة، مشكل في عدم توفر على وثيقة مطلوبة لدى هذا الفائز. فهؤلاء ممكن أنهم ترفض لهم الفيزا ما بعد الإجراء الإداري، وهذا للتأكيد لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم مستقبلا، وما هو المطلوب منكم يوم المقابلة. ننصح كل فائز وفائزة معنيون بالأمر، أي أنهم إن شاء الله محددة مقابلاتهم مستقبلا بالسفارة الأمريكية، أنكم لا تقعوا كما ذكرنا في فخ الانتقال والتحول إلى إجراء إداري. وللخلاصة، وضحنا لكم كل ما هو مهم متعلق بالتعريف بما هو الإجراء الإداري، وكذلك وضحنا المدة التي ممكن أن يستغرقها يعني الإجراء الإداري ما بعد المقابلة، وكذلك وضحنا من هم الأشخاص الذين ممكن أنهم ترفض لهم الفيزا ما بعد الإجراء الإداري، ووضحنا كذلك الأشخاص الذين ممكن أنهم ترفض لهم الفيزا رغم انتقالهم إلى الإجراء الإداري. وأكدنا أنه مشاكل التحول إلى إجراء إداري تختلف من فائز إلى آخر، ومن ملف إلى ملف آخر، على حسب الظروف المتوفرة والمرفوقة في ملف الفائز يوم المقابلة، إلى غير ذلك من الجزئيات التي تدخل في صلب المشاكل التي تتسبب وتعرقل مسار الحصول على الفيزا بسلام يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع هذه الجزئيات هي مختلفة، وقد تشكل في مشكل يتسبب في انتقال الفائز إلى إجراء إداري ما بعد المقابلة. وننصح كل من يعنيهم الأمر بالمقابلات عما قريب، عليكم بالانتباه لبعض المسببات التي ذكرناها لكم، والتي ممكن أن تتجاوزوها بالاشتغال على ملفاتكم بنظام وانتظام. وكذلك عليكم مراجعة لكل صغيرة وكبيرة تتعلق بالوثائق المرفقة معكم يوم الموعد والمقابلة، ولازم عليكم الابتعاد على كل ما هو مشبوه في الملف الخاص بكم يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع نؤكد بأنه كلما وجد ضابط الهجرة يعني الملف مكتمل والشروط مكتملة إلى غير ذلك، فالحصول على الفيزا يوم المقابلة ليس بالمشكل. أما الشكوك التي تطرح في الملف إلى غير ذلك فهي التي تسبب مشكل في عدم الحصول على الفيزا. إذن ننصح في عدم الوقوع في مشكل التحول إلى إجراء إداري يوم المقابلة، ونؤكد على العموم الأغلبية من هم يحصلوا على الفيزا رغم التحول إلى إجراء إداري، والقلة من ترفض لهم الفيزا بعد الإجراء الإداري. ونتمنى لكم جميعا أن تمر إجراءاتكم بسلام بدون مشكل وبدون عرقلة، بعيدا عن الانتقال إلى هذا الإجراء الإداري يوم المقابلة، متمنيا للجميع الحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال وبالتوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أنكم تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة،
وإن شاء الله سوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة